اهلا وسهلا بيكم اعزائي المشاهدين وحلقه جديده من وعي وادراك. وتعالوا نعرف ايه اللقات اللي المفروض ما تعملهاش الزوجه. لقات ما تعملهاش الزوج. حاجه من الحاجات اللي المفروض ما تعملهاش هي ما تقولش الفاظ خارجه نهائي او جارحه. في اي مشاكل من المشاكل اللي ما بين الزوجين ما ينفعش تقول اي الفاظ جارحه او الفاظ خارجه نهائي. لازم يكون النقاش بكل هدوء وفيه احترام كبير جدا متبادل ما بين الزوجين. حاجه تانية، اطلبي ما تريدين وقت انشغاله او دي. لا تطلبي وقت، يعني ما نطلبش وقت اللي احنا بنكون موجودين فيه وقت ما هو يكون منشغل او هو جاي تعبان من شغله او حاجه زي كده، ان احنا نطلب منه حاجه او ان احنا نيجي عليه في حاجه، فهتبقى صعبه جدا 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 معاه. ليه؟ لانه هو لسه جاي تعبان. ما ينفعش ان احنا نطلب منه حاجه او نقول له حاجه كمان. وما ينفعش ان احنا نشتكي له دايما اختك عملت كده، مامتك عملت كده. بالعكس تماما، هو مش هيشيلها لك خالص. ما ينفعش حاجه زي كده، ولا هو كمان ممكن يعمل حاجه زي كده. على فكره حاجه زي كده ممكن تخليه يتعصب ويتنرفز عليكي. لازم نراعي نقطه زي دي. حاجه من الحاجات، ما نسالهوش عن الماضي بتاعه. ما ينفعش نساله عليه خالص نهائي. وكمان انتي ما تحاوليش تفتحي في كلام عن الماضي بتاعك خالص. فهنا لازم نعرف كويس قوي ان الحاجات دي ما ينفعش نعملها ونتجنبها منعا لحدوث مشاكل كبيرة. ما نستدعيش بقى لو في مشكلة صغيرة ما نكبرهاش. يعني لو في حاجة بسيطة ما نكبرهاش، خليها صغيرة ممكن نتعامل مع بعض ونحلها بمنتهى الهدوء بالراحة كده وبدون انفعال وبدون صوت عالي، بكل هدوء ومصداقية وبكل حب وود ورحمة كده. نقعد مع بعض ونحل كل حاجة من المشاكل دي بمنتهى الهدوء. حاجه كمان، ما ينفعش ان احنا ندخل في معركه كده واحنا عايزين نكسبها فلازم نكسبها دلوقتي حالا، فنعند بقى. واللي هو لازم ان احنا ننتصر على بعض. احنا مش داخلين خناقه على فكره خالص. احنا مش داخلين خناقه مع بعض خالص نهائي. احنا بنحب بعض وفي موده ورحمه ما بيننا، ومنتهى القوه والعقل ومنتهى الذكاء ان احنا ننتصر بحبنا لبعض وباستمراريتنا لبعض، بحيث ان احنا لو احنا كمان ما كناش يعني داخلين في معركة واحنا ناويين نكسبها، لا، ممكن التنازل عن المعركة دي والتنازل عن حتة القوة دي يكون هو الحل في انك تكسب الشخص اللي قدامك، مش هتكسب موقف على حساب الشخص اللي قدامك. دي نقطة مهمة جدا لازم نخلي بالنا منها كويس جدا. في حاجات بقى مهمة جدا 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 لازم عشان يبقى في استعداد للزواج اصلا. عشان الاستعداد للزواج ده حاجات مهمة جدا جدا لازم الطرفين يكونوا واعيين بيها بشكل كبير قوي. حاجة من الحاجات دي نعرف نقاط القوة والضعف لكل من الشخصيات الاتنين. لازم نعرف ايه نقاط القوة والضعف في شخصية زوجي، واعرف نقاط وهو كمان يعرف نقاط القوة والضعف في شخصيتي أنا، عشان نعرف نتعامل مع بعض كويس جدا جدا جدا، ونقف جنب بعض ونساند بعض في ان احنا نقوي بعض ونكون ظهر وسند لبعض كبير قوي قوي قوي، عشان خاطر طبعا الضعف ده يبقى قوة والقوة دي تزيد، فيصبح البيت ثابت وبشكل كبير يبقى متماسك، عشان هو ده اللي باقي ما بين الاتنين. حاجة تانية، خلي المشاكل والظروف الضغطة اللي ما بين الاتنين يخلقوا جو كويس جدا ومشاركة كويسة عشان تتحل وتبقى الحاجات دي أرض صلبة يقفوا عليها، بدل ما يحصل انشقاق ومشاكل كبيرة ما بين الاتنين. لا، يحصل انه الاتنين يكونوا مع بعض وياخدوها، يبقوا هم بقوة عشان يعني
تتدرج انها تكون حاجه تفيد الاتنين مع بعض، ويقفوا على ارض صلبه وتبقى اقوى، حياتهم تبقى قويه جدا وبشكل كبير متماسكين ببعض اكتر، وهنا تقويهم مع بعض وتكبرهم ويطلعوا ليفل اعلى في مع بعض لمرحله بعد كده. حاجه من الحاجات المهمه اللي لازم الاتنين يحافظوا عليها هي صحه كل واحد منهم. هل صحة كل واحد منهم وسلامة كل واحد منهم بتزيد مع الاتنين، ولا في شخص ما بيقدرش يحافظ على صحة اللي قدامه او ما بيخافش عليه، فممكن يتعرض لوعكات صحية كبيرة كده؟ هيبقى مش حاجة كويسة يعني. كده هيبقى زواج يبقى فيه طرف من التاني جاي على نفسه في حاجة وصحته في النازل، هتبقى دي حاجة صعبة جدا جدا جدا، لازم إعادة النظر فيها، لأنه الاتنين لازم يكونوا صحتهم كويسة جدا مع بعض ويحافظوا على بعض العمر كله. حاجة من الحاجات ثقتي بنفسي، هل هي مرتفعة؟ هل هي مرتفعة ثقتي بنفسي؟ طيب ثقة اللي قدامي ايه وضعها؟ هل هو حد قوي ناجح قوي محافظ على نفسه عنده ثقة؟ الثقة دي حاجة كبيرة جدا جدا جدا، وبالذات في يعني عند الراجل حاجة كبيرة جدا، والسيدة دايما بتبص لها على اساس ان هي حاجة مهمة جدا لازم تكون عنده، علشان خاطر هي نفسها تحس بالتوازن بالفطرة. توازن بالفطرة، الراجل راجل والسيدة سيدة بالفطرة. حاجة تانية، هل انتوا الاتنين كان ما بينكوا كلام، او كل طرف وعى نفسه او قرأ كتاب عن الزواج او عن الحياة الأسرية؟ يعني كان عندكم باك جراوند قبل كده لحياتكم مع بعض هتبقى ازاي؟ كل واحد قرأ او كان عنده المعلومات الكافية عشان يدخل الزواج ده ويبقى كويس فيه ويبقى ناجح فيه؟ دي كمان النقط دي مهمة جدا جدا جدا، علشان خاطر الاتنين يبقى عندهم وعي وإدراك بحاجة كبيرة قوي هم داخلين على ايه، وايه هي حقوق وواجبات كل من الطرفين، انه كل واحد لازم يكون عامل اللي عليه. احترام التقاليد والعادات والحاجات المهمة قوي ما بين الطرفين، علشان خاطر يقدروا يكملوا مع بعض حياة هادية مستقرة كلها أمن وأمان، وكمان على السلام اللي حواليهم، لأن دي أسرة وكيان أسري، فعشان خاطر كده لازم يكون في أمن وأمان واستقرار كبير قوي حواليهم. فدي حاجة مهمة جدا جدا جدا. هل أنا أستطيع السيطرة على انفعالاتي؟ الشخص المنفعل ده صعب جدا جدا جدا، وهيبقى يعني حاجة كبيرة قوي لو ما قدرش يحافظ على انفعاله ويحافظ على استقراره ثباته الانفعالي، عشان خاطر وقت حدوث اي مشكلة لازم يبقى حاضر الحلول فيها بشكل كبير قوي قوي قوي. اتعامل مع الناس بإحسان حتى لو شفت منهم حاجة ضايقتك. هل انت هتقدر تتعامل بمودة ورحمة؟ هل هتقدر تتعامل بشكل فيه إحسان للناس اللي حواليك؟ عشان خاطر يعني بتخاف ربنا. هنا في المعاملة بيبان ان الخوف من ربنا او لا. فدي حاجة مهمة جدا جدا جدا. هل انت على دراية كاملة بكل القوانين وكل اللوائح وكل الحاجات المهمة اللي في البلد بتاعتك الخاصة بمسألة الزواج دي؟ لازم تكون مدرك وواعي بكل حاجة من الحاجات دي وكل القوانين المهمة في بلدك، علشان خاطر تقدر تبقى عندك معلومات كافية عن الموضوع ده. المشاعر تجاه الناس مهمة جدا جدا جدا، علشان خاطر يقدروا يحددوا مشاعرهم دي ويقدروا يفهموا نفسهم هم محتاجين ايه. مشاعرك للطرف الآخر، هل مشاعرك للطرف الآخر دي فيها تطور، فيها ان انت ممكن تقدر تكمل معاه او لا؟ بتختلف كمان من واحد للتاني. هو مش زواج من اجل زواج وخلاص، لا طبعا. هو لازم الانسان زي ما قلت لكم قبل كده يفهم نفسه كويس قوي ويعرف هو عاوز ايه ومحتاج ايه من الزواج ده، علشان خاطر يقدر يكمل ويقدر يبقى فيه حياة هادية ناجحة كلها يعني ترضي ربنا وترضي الناس، ويبقى فيه نشء صالح. دي حاجة مهمة جدا جدا جدا.
وحاجة كمان اجتماعيا ماديا، هل تقدر يكون في بيت في نفس المستوى الاجتماعي بتاع العروسة، في نفس المستوى المادي بتاعها. دي حاجات مهمة جدا علشان خاطر ايه يكون الزواج فيه استمرارية وفيه نجاح وفيه تطور. لان طبعا الحياة الناجحة هنا بتتعرف من انه يبقى فيها تطور وفيها ليفلات ولمستويات اعلى بتبان، ومدى ترابط الاتنين بيبان بشكل كبير جدا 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 في النقطة دي وبيتعرف. فهنا الحاجات دي كلها مهمة جدا جدا جدا. وكمان تفكير كل من الطرفين، هل تفكير كل من الطرفين مناسب؟ تفكير كل من الطرفين يعني بيفهموا بعض، في توافق فكري او لا؟ التوافق الفكري ده مهم بشكل كبير جدا في انهم خلاص يعني هم متقاربين فكريا مع بعض، فسهله معاهم اي حاجه هيتحطوا فيها هيخرجوا منها متفاهمين وبشكل كبير متوافقين، ويعرفوا يتعاملوا مع اي مشكله ويديروا وقت الغضب ووقت الخلافات ويحولوها لحياه هاديه مستقره ناجحه مبنيه على كل حاجه حلوه بالنسبه كمان عشان خاطر الابناء، ويطلعوا نشء صالح ونشء كله اسوياء. لانه طبعا بنشوف دايما في المجتمعات اللي احنا فيها يعني نشء مش عايزه اقول لكم غاب عنه الدين، غاب عنه القيم والمبادئ والاخلاق، غاب عنه كل حاجه. فما يبقى الاساس سليم كل حاجه بالتالي بعد كده هتبقى سليمه ومظبوطه. حاجة من الحاجات الجميلة التانية، هل الاتنين دول متوافقين في انه في سواء نفسيا؟ طبعا الام والاب هل في عندهم اضطرابات او عندهم عدم سواء او لا؟ دي مسألة مهمة جدا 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 في حالة الزواج. وهل انه طرف عنده يعني توعية كاملة يعني ايه سواء او عدم سواء، وعنده توعية كاملة حتى لو طرف من الأطراف عنده عدم سواء ازاي يتعامل ويتصرف عشان خاطر يوصلوا لسواء. حاجات وأسئلة ومواضيع مفتوحة كتير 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 هنتدرج ليها بعد كده إن شاء الله في برنامج وعي وإدراك، ونفتح حوارات كتير ونفتح كلام كتير في المواضيع دي، وإن شاء الله تنال إعجابكم. كان معاكم دكتور مروة مصطفى كامل، وأنا سعيدة إني بكلامي معاكم، وسعيدة جدا إني بتسمعوا لي، وسعيدة جدا بوقتي اللي بقضيه معاكم، وشكرا جدا لوقتكم اللي بتقضوه معايا.